والله جينا جابنا الضيم جابنا المحل جفاف جابنا الجفاف جفاف لنا سنتين مجهدين علف اللي عنده سيارة جديدة باعه واللي عنده ذهب باعه وجبرتنا على هالجبال جينا والجبال هسر سبحان الله جفاف والله الدو ضمان وما ادري بعض اللقى بعض والله حجي حليب نحلبه ونبيعه والله ما يجيب اسم سواق للبيت حتى حليب ما به من الجفاف ماكو اي عش ماكو حشيش ماكو الضمان بناء أسد منها اللي هناك مليون وما عندنا والله والله متنا وتلفنا من العلاف وتلفنا من كل شيء من المحال ومن الجفاف والله تلفنا وذهبنا نطلع الصبح نرجع الظهر نطلع من الظهر ما نرجع للمغرب والله تعب بهالجبال فين حظ حظنا اي والله يعني نطلع على هالجبال هم زحمه وذيب وهذا كل النهار طايرين والله بهالجبال فين حظ حظنا الضمان هم غالي بالفريز هسه صار 300 ألف هم ما نقدر نضمن غالي الا بهالجبال والجبال زحمه معيشته